اولا ممنون على جيتك. انا خادم لك. اثنين، انا شفت لك مقطع، هو ما اعرفك انا يعني، مو صغرا بيك ولا، بس شفت مقطع وشفت هاي لحيتك الطويلة وصايره موضة بالتيار، يزين شواربه صفر ويطول لحيته فوق الشبر، بس شبر شبر. اي لا سيدي. مو صحيح هيك؟ لا. ترى. صحيح. وهي من خلالك رسالة للجميع انه هاي بعد ما حد يسويها. خادم سيدي. لحيتك سويها خفيفة مثل السادة هنا، مثل الاخوه. خادم سيدي. وشواربك شويه، ها، مو هيك كلش صفر صفر. إيه، انا يمشي بدمي شهيد ثاني. هسه يمشي بدمك ما يمشي بدمك. كنت عندك شو اسمه انا خادم. الواقع هيك مو لطيف يعني، انا اصلا اشمئز من اصلا، كلش اشمئز. تؤمر من بي أصلاً. ينفذ. ينفذ سيدي. فانت شوي خفوفه لحيتك. خادم. وشوي شواربك هم. خادم. انطيها شوي نفس. خادم سيدي. وان شاء الله الله يوفقك لمرضاته. رحم الله عليك سيدي. وشكرا لك. رحم الله. ما عندي.